او راح نلعب. لا، اليوم ما راح نلعب، اليوم تعليم كيفية تنزيل جراند الجزء الاول از فريند ريفامب، جراند الجزء الثاني از فريند، جراند الجزء الثالث improved. اول شي تجي هنا قدامك مثل ما قاعد تشوف، تكتب جراند باليوتيوب. ركز علي، باليوتيوب بهذا الشيء، جراند از فرنش ريفامب، بهذا الشكل راح يكون. كتب هاي. ليش ما قاعد تصير؟ شوفوا، هاي الكتابة قدامكم، هاي الكتابة جراني از فرنش ريفامب. حلو، هذا الكيبورد اللي تقدر اسويه هيك، بيه هواي ايموجيات، ترى بيه هواي ايموجيات، بيه هواي ايموجيات اللي ببالكم واللي مو ببالكم. مثلا هسه اجت على الايموجيات، اجت على الايموجيات، اجيت هنا تلقى هذا الايموجيات كنا نعرفها. راح تلقى هنا عندك هذن الايموجيات، ما اعرف منين جايبهم. المهم عندكم هذن الايموجيات مال القلوب، وانا مو خص على هذن، بس شوفوا هذن الايموجيات، هذن الايموجيات، شوفوا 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 هذن، شوفوا هسه هذن موجودات عندكم بالكيبورد؟ طبعا لا، طبعا هو بجدارة، طبعا لا، ما موجودات هذن، بس بهذا الكيبورد. فعندنا هذا الكيبورد ما موجود بالكيبورد الأصلي عندنا. إذا أجيت هنا مثل ما قاعد تشوفون هنا بهذا ما قاعد تشوفون هنا للواتساب فقط. هذه هنا مثل ما قاعد تشوفون، شوف هذا بس الواتساب، تمام، بس الواتساب، تمام. عندكم هنا قطط، عندكم هنا هذني، عندكم هنا دلافين، عندكم يعني كل شيء ايموجيات متحركة وبس الواتساب. شوفوا هنا Among Us، عندنا البرنامج الاسود، الاسود اذا دخلت التعليقات، البرنامج الاسود، تجي على التعليقات، شوف شلون تدش على هذا، شوفوا راح اضيف لك قائمة كاملة مال ايموجيات بيها كل هذن الايموجيات اللي قدامكم. تقدر تكتب اي ايموجي، وهاي يصير فقط بالتيك توك، هذن ايموجيات للتيك توك فقط، تمام. شوف تقدر تكتب كل هذن اللي ببالك واللي مو ببالك، يعني ايموجيات للتيك فقط، تمام. يعني هو خصص لك ايموجيات لأي شيء تريده، تمام. عشان المهم يلا تعالوا يا ولد اوكي، تمام، حلو يا ولد. هسه في البرنامج اللي هسه نجي لليوتيوب وتكتب، راح تكتب جراني از فرنش ريفامب بهذا الشكل. اذا تردون اعلمكم شلون ننزل هذا البرنامج كتبوا لي بالتعليقات من فضلكم. يعني تيجي على الفيديوهات، على تدخل عليها مقطع اسمه جراني 108، هذا اسم قناة جي جي جي، لا، سي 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 جي سي جي، تمام، سي جي، ما ادري، سي جي. المهم دوس على هذا بس ما غير تان شوية. طبعا يا ولد هذا التنزيل ما يصير للهاتف الايفون. حلو، راح تدخل على مقطع. حلو، عفوا، هذاك المقطع ما يكون بيه. راح تدخل على هذا المقطع اسمه جراني ريفامب انفكيل از فرنش في 1.8.8. تنزل جوا، راح هنا قاعد تشوفون هذه، هاي يعني هي راح تلقى رابط هواي. هذا أول، هذا الثاني. هذا الثالث، هذا الرابع. انت على ما تدخلون على الرابع، معناها لل Ender هنا. انا غلط، عرفت؟ تدخل لنا اياها، تدخل، راح يوديك لهاي القائمة. ما راح تطلع كيجي، بس لازم نفتح. راح تطلع لك بهذا الشكل. شو تسوي؟ تيجي هنا موقع مصمم الكمبيوتر، تدوس عليه، لان اذا دستو هي انت ما تسوي هيجي ما راح تنزل، راح يقول لك تعذر التنزيل اول ما تدوس، عرفت؟ وتطلع لك اللعبة او يعني مش ما تنزل بالقوة. فانت احسن لك تسوي هيك، راح تدوس على هذا المستطيل الازرق، راح تدوس عليه، تدوس تفاصيل وبس، مبروك عليك. بس هو يجينا هذا حلقة ما لا شلون. يلا تعالوا هسه يا ولد، الجزء الثاني ايش راح تكتب هنا؟ راح تكتب Granny 2 رسم بهذا الشكل مثل ما قاعد تشوفون بهذا الشكل، Granny 2 Rasengan download link، بهذا الشكل راح تكتبون. هي جستر، بس تكتب Rasengan لان ما راح تطلع اذا كتبت جستر. يلا يا ولد، وتدوسون على هاي مال البحث. ايش راح تدخل عليه؟ مقطع هالشوي حلو، تدخل عليها مقطع اسمه Granny chapter 2 Rasengan new update download link كومنتر. طبعا هناك ماكو. راح اسم قناة كسك ايفل جيمر، تمام؟ مثل ما موضح قدامكم. راح تدخل التعليقات، تلقى هنا، تدوس عليه، هذا باللون الازرق مكتوب HTTPS، يعني امن، لا تخافون. اذا بدون S بالاخير هاي، او اذا بدون S بالاخير معناها مو امن. اذا مكتوب S بالاخير HTTPS، اذا كانت HTTP بدون S معناها مو امن، تمام؟ تدوس لا تتوفر اي معاينة. المهم تدوس تنزيل، هاي التنزيل من جوجل، يعني عرفتوا؟ من شركة جوجل نفسها. ايش راح لكن يعني ترى هذا التطبيق امن وحق الله، وانا اعرف كل شي بهذا، يعني اقصد الروابط. اذا HTTPS S ركز عليه معناها الرابط امن، واذا HTTP B معناها الرابط غير امن، يعني بدون S، بدون S، ما به حرف بالاخير، مو يعني بدون S، فهمتوا؟ HTTP بس، تمام؟ هاي خلوها ببالكم. راح تدوسون التنزيل على اي جهاز، تدوسون التنزيل الملف. انا نزل فراح يطلع لي مرة اخرى. تنزلون هاي، تدوسون على هذا، حلو، راح يطلع هاي وتقدر تنزلها بكل سهولة. اما في Granny الجزء الثالث تحديث السيارة، ايش راح تكتب؟ انا قلت ايش راح تكتب، تجي لليوت، تجي القناتي، تمام؟ راح تجي قناتي، شنو قناتي؟ تنزل جوا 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 جوا، راح تنزل على هذا، راح تدخل لنا على هذا. تلقى هذا الرابط حلو، راح تدخل على مقطع اسمه Granny 3 LX escape، العفو، قبل اسبوعين. راح ادوس عليها. شنو؟ over over over. المهم، تجي هنا تلقى MediaFire. اسف اسف، اذا قاعد اشوف مقطع، اسفين. تمام، تلقى هذا الرابط، ادوس عليه، ادوس كلمة مخاطرة. ثاني شوي رابط آمن بي HTTPS. اذا ما بي S بالاخير باول كلمة، معناها مو امن. تمام، راح تدوس على هذه الزرقاء. قاعد اشوف هاي الزرقاء، دوس عليها حبيبي. انت تدوس تنزيل الملف، راح تكون نزل قبل، عرفتوا؟ تدوس على هاي، راح تطلع لك والثانية تنزل وبس. حلوة. هسه يا ولد، وشغلة اريد اقول لكم اياها: من تجي هنا، انصحك تجي عن المنشورات. هنا راح تلقى اخبار القناة، ايش راح انزل بالمقطع اللي وراه، وهل ايش راح يصير بقناتي او اي شي يعني. تمام، فاتمنى ان تشوفون هذا هنا، واخر واحد قبل 3 ايام. شوفوا، كلش راح تموتون من الضحك. وبس يا ولد، اجينا نهاية الحلقة، ومع السلامة ومع السلامة. لا لا، ولد ولد، تذكرون التطبيق اللي قلت لكم عليه، اللي يضيف لك ايموجيات وهاي؟ بس اوقفوا، بس جينا على البحث، شو بدي اشوفكم ايموجيات في بس الواتساب، بس راح يعجبنكم حرفيا. وانا ذكرت كان موجود، انا مستخدم، بس وينه؟ والله ناسي ناسي، والله يا رب. المهم يوجد عندكم هنا من الآلية، شوفوا، بس هنا طبعا لأن بس الواتساب هنا، مثلا شلون هنا اكو ايموجيات هيك، هنا اكو يعني هذا ايموجي، هنا عندكم ايموجيات بوتيتيات. البوتيتي البوتيتي احلى شي من نقليها. اكو هنا مال هذا هيك ايموجيات بس كبار، هذا لازم نحملهم طبعا. اذا اجيت هنا راح تلقي مال سبايدر مان، راح تدوس عليه، يطلع لك ايموجيات كامل مال سبايدر مان. عندك هنا مال كلاب، تكرمون تكرمون طبعا. اكو هنا، شوف شلون، شوف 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 شوف، قاعد تشوفون؟ ايش رايكم؟ المهم، هو صورة البرنامج، كيفية تنزيله: تروح عليه السوق بلاي، سوق بلاي. حلو، تمام، ادوس على هذا. ايش تكتب؟ تكتب فك ايموجي، فك emoji keyboard بهذا الشكل. اكو فك ايموجي لو يا فك يعني fake emoji keyboard، راح يكون بهذا الشكل. تمام، fake emoji keyboard راح تنزله، راح تفتح، ما راح الثاني شوي، ما راح يطلع لك هيجي، يطلع لك شلون الحساب. هو الحساب تدري شنو؟ كل شي ما بي. انا اقول لكم، هاي حساب كل شي ما بي، بس تشوف يعني تعليمات وش راح يسوي لك. بعد راح يقول لك انت من اي دولة، تختار اللغة، يعني اللغة مالتك عربية، انجليزية، انت بكيفك اي لغة تستخدم اللغة. تمام، وبس يلا، وبس يلا، مع السلامة. كان معكم مصطفى. ها، برنامج الأسود، إذا دخلنا على برنامج الأسود وإحنا منزلين هذا البرنامج، البرنامج الأسود. تمام. فاطمة. وجاءت كرة هل يا صدق من راح فاطمة تطلع في السماء. تمام. اوف، ليش تنصعوا؟ لا، المهم يا ولد تدخل. المهم، لكن اذا اجيت علي المحادثة. طيب، هذا حسابي بالبرنامج الأسود، أتمنى تتابعوني بي، يعني مقاطع مطميات هاي، فهمتوا؟ نجي مثلا على أصدقاء. إذا أجينا مثلا هسه هذا علاوي ابن عمي، لا، مو ابن عمي، هذا مو ابن عمي، ابن عمي هيك اسمه عباس ابن عمي. تمام، حلو. وليد تيجي مراسلة. إذا أجيت هنا بس لا بالمحادثة ولا بهاي، وبس يجينا حلقة، وهذا مثل ما قلت لكم شلون تنزلون هاي، وبس يوجهنا هذه الحلقة. ومع السلامة، كان معاكم مصطفى.